السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد المشروب سحري، مشروب رائع رائع لكم ولوليداتكم للتخلص من سعال، ألم في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، ألم في الرأس، الزكام، العطس، الحمى الشديدة. فهاد الوصفة هذه غادي تهنيكم من جميع هاد المشاكل هادو، تقوي جهاز المناعة أيضا. فهاد الوصفة هذه علاج تام ان شاء الله باذن الله اللي كيعانيوا من الم في الحلق ديالهم عفوا، والم في الراس وكتجيهم الدوخه. فكيف ما كنعرفوا ان الناس كيعانيوا من هذا المشكل هذا من نزلات البرد، اي واحد كنسولوه كنلقاوه مريض. هاد الوصفة هذه كيف ما قلت لكم عفوا ولوليداتكم، كتعطيك المناعة، كتقويها ليك. فبارطاجيو الفيديو وديروا like باش الفيديو يوصل بزاف ديال الناس ويستافدوا منه. كيف ما قلت لكم هاد الوصفة الكبار الصغار، فمن رياضة قبطله الكحه والزكام وجميع هادشي اللي قلت لكم دابا. وصفه مجربه ومني شخصيا، فكنهضر انا عن تجربه شخصية. غادي نبداو الوصفة ديال اليوم على بركة الله. كيف ما غادي تلاحظوا معايا هنايا عندي واحد الكاس من الحليب يكون كامل الدسم كيف كتشوفوا. فاول حاجة هنايا غادي ندير، غادي نخلي هاد الكاس د الحليب على جنب على هاد الشكل، وغادي ناخذ هنايا واحد الكاسرونه تكون صغيرة باش هكا نبداو نحضروا الوصفة ديال اليوم ديالنا. هنايا كيف ما كتلاحظوا غادي نحتاج الثوم. بالنسبة للثوم فغادي ناخذ واحد الكمية من الثوم، غادي ناخذ هنايا واحد جوج فصيصات ديال الثوم يكونوا صغار. الا ما كانش الثومه عندكم صغيرة نتوما كتاخذوا فص من الثوم يكون كبير واحد شوية كيف ما كتشوفوا. غادي ناخذوا نحيدوا القشور ديال الثومه، كما قلت لكم غادي نحيدوا القشور ديال الثوم على هذا الشكل. غادي ناخذ هنايا واحد الحكاكه اللي تكون رقيقه، ما تكونش هاد الحكاكه هادي، تكون هاد المبشره رقيقه. غادي نبداو نحكو هاد الثوم. وين الثاني اللي غادي نضيف لهاد الثوم هذا هو سكينجبير اولا زنجبيل بودر، راس ملعقة منه صغيرة. هنايا بالنسبة للناس اللي عندهم زنجبيل اولا سكينجبير طري فياخذ منه، يحكوا واحد شوية وياخذوا تقريبا راس ملعقة، يعني نفس الكمية. هنايا انا متوفرش عندي، واخا ما يكونش فله تقريبا نفس المفعول، ولكن كيف ما كنعرفوا ان الزنجبيل طري فكيكون اكثر فيه واحد القوة او الجهد اكثر. كيف ما كتلاحظوا بالنسبة للملح فهو كيبقى اختياري، غير باش ما يجيكمش هكا المذاق ديالو ما باسل، يعني كتضيفوا واحد الكمية من الملح. بالنسبة لهذه الوصفة فهي زوينة، ولا بالنسبة للمذاق ما كتبقاوش تحسوا كاع بالثومه اولا الزنجبيل، ولكن كيف ما كنعرفوا ان عندكم واحد يعني واحد المرض اولا سعال، الم في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع درجه الحرارة، الناس اللي عندهم المناعة قليله ضعيفة، فهاد الوصفة هذه غادي تهنيكم من هاد المشاكل كاملين. وصفه زوينة كيف ما كنعرفوا ان الناس اللي كيعانيوا من هاد الشيء فما كيبقاوش يفكروا في الثوم انه كيعطي الريحة ولا شي حاجة، بالعكس كتبغي تشربيه، بالعكس ان الثوم هاد الثوم هادي فما كتعطيناش نهائيا واحد النكهة خايبة او الزنجبيل، بالعكس كيعطيونا واحد النكهة زوينة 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 بزاف، وما كنلقاوش مشكل في اننا نتناولوا هاد الوصفة هادي. فنتيجتها زوينة ومفعولها فما نقولش لكم 100% كتعطينا واحد المفعول في يوم واحد فقط، كنحصلوا على واحد النتيجة خيالية، ما كيبقاش فينا نهائيا هاد المشاكل هادو، وتقدروا تشربوهم حتى ل3 ايام باش تهناو نهائيا هاد المشاكل اللي كيعانيو منها بزاف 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 الناس، surtout في هاد الوقت هذا. فكلشي مريض اللي كتسوليه كيقول لك انا مريض، انا عيان، جميع ويشافي الجميع. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا انا وضعت الثوم، وضعت مليحة، وضعت السكنجبير اولا الزنجبيل هكا مدقوق، تقدروا توضعوه حتى المبشور كيف ما قلت لكم. دابا ما عليا غير نوضع هاد الحليب هذا. يعني تقريبا كأس من الحليب غادي نوضعه على هاد المكونات، وغادي نحرك بهاد الطريقة هذه، وغادي نوضعه فوق النار. بالنسبة للنار اللي غادي نوضع عليها غادي تكون النار متوسطه، وغادي نخليه فقط قبل ما يطلع لينا الحليب، يعني غير يسخن واحد شوية اولا يدفى اكثر من دفاوه واحد شوية، ماشي يدفى، غير يسخن لينا واحد شوية. نتوما هنايا كيف ما كتلاحظوا الحليب ديالي ها هو بدا كيسخن ليا صافي. دابا غادي نطفي عليه. غلا ليا الحليب غادي نخليه على جنب. غادي ندوز هنايا ناخذ هاد المكون هذا اللي رائع رائع رائع، ما كنديروش مع المكونات في الاول، كنخليوه كاخر حاجة، اللي هو الازير اولا كيف اي واحد كيف شنو كتقولوا له. هنايا حنايا كنقولوا له الازير اولا اكليل الجبل. هنايا غادي ناخذو غير واحد شوية منه، ماشي بزاف، على هاد الشكل. غادي نوضعوه هنايا، بطبيعة الحال كيكون مغسول ونقي. غادي نوضعوه في هذا الكاس هذا. كيف ما كنعرفوا ان الازير فهو زوين بزاف، وكنستعملوه في بزاف ديال الوصفات طبيعية للجسم ديالنا كامل، وكيعطينا نتيجة زوينة. هنايا كيف ما قلت لكم انا وضعت الازير، وغادي نوضع عليه هذا الحليب على هذا الشكل هذا. غادي نخلط باش هذوك المكونات ما يبقاوش لينا لتحت، يعني يكونوا حتى هما مع داك الحليب. بسم الله. هانتوما كيف ما كتلاحظوا دابا من بعد ما وضعت الازير فغادي نخليه يطلق ليا واحد شوية، تقريبا غادي يطلق ليا واحد، نخليه واحد 5 دقائق غير يطلق ليا في الحليب. غادي نغطيه واحد 5 دقائق بيد ما اطلق ليا المنافع ديالو في هذا الحليب، ونزولو، حيت الازير كما قلت لكم ما خصناش نخليوه يطبخ فوق النار، يعني نديروه غير يطلق لينا المنافع ديالو نحيدوه. بالنسبة للازير فهو زوين بزاف، لا بالنسبة للكحه، لا بالنسبة للحرارة اللي كتكون عندنا في الجسم، لا بالنسبة للحمى كما قلت لكم هي الحرارة الشديدة، الالم، الزكام، العطس، اي حاجة، اولا الالم في الصدر، كيقوي حتى المناعة، فعنده عده المنافع للجسم ديالنا كامل. عليها انا خليته كاخر حاجة انني نوضعه في الحليب، وكيعطينا واحد النكهة واحد البنه زوينة لهذا الحليب هذا. فكيف ما قلت لكم بالنسبة للازير اللي ما متوفرش عنده هذا الازير الطري، اللي ما متوفرش عنده يدير الازير اليابس اللي عندنا، راه كيكون متواجد في البيوت ديالنا. هذا الطري هذا يعني حتى هو متواجد، غير هو بعض المرات ما كيكونش عندنا عفوا في البيوت ديالنا. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا غادي نخليوها حتى تدوز 5 دقائق، ونعطيكم طريقه الاستعمال اللي هي جد سهلة وبسيطة. بالنسبة لطريقه الاستعمال فهي جد سهلة وبسيطة جدا. هنايا غادي نزولوا اولا هاد اكليل الجبل اولا الازير، وغادي نخلطو هكا. وبالنسبة لهاد الطريقة هذه اللي كنخليو الازير فيه، فخصكم تكونوا هكا في متكين، يعني في البلاصة ديالكم اللي كتنعسوا فيها، كتكونوا زعما خاصكم غير تغطاو مزيان، مع دابا البرد بطبيعة الحال كنتغطاو مزيان، يعني كتكونوا في البليصه ديالكم اللي غادي تنعسوا فيها بطبيعة الحال. وهنايا نسيت ما قلت لكمش، الا بغيتو تحيدوا هاد الكمية ديال الثومه تقدروا تحيدوها، ماشي مشكل، حيت الثوم وداكشي طلاق لينا المنافع ديالو. بغيتو تحيدوه حيدوه، ما بغيتوش خليوه، ما عندنا حتى شي مشكل. كيف ما قلت لكم فهاد المحلول هذا اولا هاد الحليب اللي فيه هاد الاعشاب فهو رائع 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 بالنسبة لجميع مشاكل الجسم، surtout في هذا الجو هذا، surtout في هاد الامراض اللي كيكونوا في هاد الوقيته هذه. فهاد الوصفة غادي ننصحكم بها انكم تستعملوها، حيت وصفه رائعة لجميع الالام، جميع سواء حمى او لا اي حاجة. كيف ما قلت لكم كيقوي جهاز المناعة ديالكم. وبالنسبة لطريقه الاستعمال ما غاديش نزيد نطول عليكم، حيت كنمدح هاد الخليط هذا بزاف، حيت النتيجة ديالو هائلة، غير جربوه. هنايا كيف ما قلت لكم كتكونوا في البليصه ديالكم اللي غادي تنعسوا فيها مغطيين، كتشدوا هاد الخليط كتشربوه. كتشربوه نيشان ولا تقدروا تشربوه بشوية بشوية وتغطاو، غادي تحسوا بواحد التعرق. خليكم هكاك نعسوا، وغادي واخا تبقاو فايقين واحد شوية غير تغطاو مزيان وتفرجوا ولا ديروا اي حاجة. نتيجته اش غنقول لكم، هائلة هائلة هائلة. غادي تشكروني عليها وغادي تبارطاجيو الفيديو هكا باش كلشي يستافد، وديروا like وخليوا لي التعاليق ديالكم. وهذا هو الفيديو، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله. تبقوا على خير.